السلام عليكم ليكيب، صحة ربطاكم. هذا نكمل الماتش الثاني تاع مانشستر سيتي كونتر تشيلسي. فيكتور تاع تشيلسي. قبل ما نهضروا كلشي انا نقولها لكم، اليوم اغويرو ما يرقدش مليح. اليوم غدوه حتى لا فينال يقعد هاك مع غوارديولا ما يشوفوش في عينيه. فوالا بون الماتش كمل 2-1. سيتي كون ربحت اليوم كون راهم اوفيسيالمون شامبيون دانجلتير. مي بون لونجو كان كبير بور لي دو زيكيب بلوس تشيلسي. سيتي بون تشوفوا كي تشوفوا غوارديولا بدل 9 جوار على نهار 3 تسمى الثاني ما كاش يلعب بور برويي كيما يقول لك لي كارت. ما حبش يدير ماتش افون ماتش تاع لا فينال، زعما ماتش تاكتيك باه يخلي توغل يخمم الا زعما سيتي ربحت ولا لي فوت نقطه الضعف تاع ليكيب تاع سيتي ولا فوالا. بدل دار لي روبلاسون 9 جوار ما لعبوش نهار 3 و ميم طون على بالو الا ما يولي شامبيون اليوم السمانه الجايه يولي. وزيد عليها تشيلسي ثاني. تشيلسي بون كان عندهم كيلكو زابسون، بصح الماتش تاع اليوم كان امبورطون، كان لازم هما ثاني يديروا سكور ويربحوا باه يقعدوا في لاكورس تاع لا ليغ دي شامبيون. خاطر شكون اليوم تشيلسي خسرت ولا دارت ماتش نول ساعات اكثر ليكيب تاع بالرحمه ويست هام، دوطون بلوس كو توتنهام خسرت وزيد عليها ليستر خسرت. بون كان بزاف تما دخلوا فيها بزاف لي فاكتور تاع على الكلاسمون تاع الشامبيون. حاصل كيما قلت لكم في الديبي تاع المابون الماتش كان متكافئ. نجمو نقولوا ماشي ماتش تاع كون جات زعما حاجه نورمال في الميليو تاع لا سيزون، كون راهم كاع دخلوا بليكيب تيب، كون الماتش كون ماشي كيما هذا، كون راهم لي زاكسيون ما يحبسوش. بصح فوالا كلش حسابات، هذا الماتش كان كلش حسابات سورتو من عند سيتي. واش كانوا في لافان تاع بروميير ميطون، في لافان تاع لا بروميير ميطون سيتي ماركت البروميي بوت مع ستيرلينغ وزيد عليها اغويرو تما عطاه باس ديسيزيف مي باين ما كاش في نهارو عارف روحو ورايح كلشي تما راطاها بليز او موان مزيان ستيرلينغ كان تما وماركو البروميي بوت. نجمو نقولو ثاني في لا بروميير ميطون تشوفوا لا بوسيسيون دو بالون كانت للسيتي 57 كونتر 43 7 تير كونتر 6. مي بون ماشي حاجه كبيره، ماشي الماتش اللي يعجبك. لي دو زاكسيون اللي بانوا تاع صح سيتي البوت تاع سيتي 45 ولا في لا 45 مينوت وزيد عليها 2 مينوت من بعد لو تورنون دو ماتش. انا بكري كنت نحسب غير ساعه بيب غوارديولا يبوغي واليوم ما بوغاش حتى وبدل ساعه وما بوغاش وخسر ودارها بالعاني. فدارها بالعاني اللي بدل لي جوار. اغويرو في المومون تاع البينالتي شيكيت جاتو كيما عام زيدان اللي جاتو في لا فينال تاع لا كوب دو موند. يخي زيدان في روحو قالها في لا فينال تاع لا كوب دو موند كاع ابري كاع واش قدم ليكيب دو فرانس، كان على بالو سيتي سون ديرني ماتش. قال لك كنت حاب حاجه ليا نقارديها ليا هنايا ماركي بيت بانيكا وماركات صح. زيدان سي زيدان ماركي بيت بانيكا كونتر بوفوني. اليوم شكي تاني اغويرو حب يدير حاجه السيد مد صافي 10 سنين قريب 10 سنين ولا 10 سنين ويلعب مع سيتي مير بيتور تاع كلوب. كان بور لو مومون 4 مير بيتور في ليستوار تاع الشامبيون تاع الانجليز. على بالو بلي راه رايح جاتو بينالتي حب يدير اون بانيكا باه تقعد له ليه وتقعد سوفونير تقعد. مي فوالا فوتبول ماشي هكذاك. راطاها سيتي 50-50 راطاها كيما يقول لك اون اونغلي دو فروم هيرو تو زيرو من الهيرو لزيرو. مي ما نقولوش زيرو باسكو اغويرو سي ان غران جوار. اليوم لا غالب مونك دو كونفيونس ضيع تسمى ما ولاش تيتولار رومبلاسون، صراو المشاكل بالكوفيد لا كونكورونس عمل حاجات تلعب في راسو راطاها. مي على بالي بلي الماتش الجايين يماركي اللي يبقاو يعطي يزيد يعطيلو في الشامبيون الشونس تاعو ويماركي.
ويولي شامبيون مع سيتي الا ماشي اليوم المره الجايه. هذه بور لا بروميير ميطون. دوزيام ميطون خاوتي تشيلسي دخلوا بلوز او موا حابين يديروا السكور تاعهم، ونجمو نقولوا بلي 11 رومبلاسون تاع سيتي ما طيقوش يشدوا لا غالب. سيتي بان شويه تشيلسي بان شويه بلي كانوا كثر، وزيد عليها انغولو كونتي هذاك خويا اكسترا تيرس ما تلقاه بارتو. في لا 63 مينيت هاو زياش الله يبارك زياش عطالو لا شونس تاعو يا خويا، هاو ماركالو بروفالو. فاغنر هذا يا خويا ان شاء الله يحطوا تيتولار كونتر سيتي في لا فينال، باسكو يراطي ما يراطي يفكرني بجيرو من يراطيها يطيح ويقعد ياكل في روحه. مي بون ماركاو الدوزيام بيت برومي بيت استغفر الله، زياش ماركا بيت شباب اوبورتونيتي ما يراطيش. لا بوزيسيون دو بالون في لا دوزيام ميطون كان باه تشوفوا بلي تشيلسي عاودوا بلي حابين يديروا تما يولوا السكور 59 كونتر 41، بصح 9 تير للسيتي و 6 لتشيلسي، ولكن ثاني لي تير كادري 4 لتشيلسي و1 للسيتي. في كاع لونسومبل دو ماتش 51 بوزيسيون دو بالون تاع تشيلسي كونتر 49، 16 تير للسيتي 12 لتشيلسي. مي اون فان كونت تشيلسي في لا ديرنيير مينوت ماركاو لهم الدوزيام، هذاك الونزو ماركا لهم الدوزيام. كانوا يستاهلوا تشيلسي يستاهلوا بارابور لو ماتش او موان ان نول، بارابور لو ماتش او موان ان نول، ويستاهلوا على توت اون دو شان تما تاع الشامبيون. ما نساوش بلي هي ليكيب اللي حطت السنه 200 مليون دورو على الريكروتمون. بون محرز ما لعبش، قلت لكم 9 ما لعبوش. نزيد نعاودها لي انا غوارديولا بدل كاع ليكيب تاعو، بون اللي كانوا بالك كاين عيانين وكلشي، مي بور تما باه ما يخليش توغل ياناليزي ليكيب تيب تاعو لا فينال. فوالا لا فينال اللي راح تلعب ان شاء الله في لو 29 مي في اسطنبول. نقول لكم لي زونغلي راهم بداو يديروا لا بريسيون على اليو اف ام، حابين قالوا مادام 100% اونغلاز ماذا بينا ندير في الانجليز، خاطرش مع الكوفيد وكلشي راهم يبروفيتيو، ولونجلتير دايره لا تركي ليست روج على لي بي اللي ما لازمش يروحوا. كلشي كل واحد يشوف مصلحته، خاطرش في لا فينال خاوتي لا فينال تاع لا ليغ دي شامبيون رايحين يحضروا فيها 25000، رايحين يديروا فيها 25000 سبيكتاتور، منهم 4000 سيتي و 4000 سوبورتور تاع تشيلسي، حابين يبروفيتي. هذا ما كان خاوتي. واش كاين انفورماسيون اللي زعما نقولوا بالك امبورطونت؟ نيمار او زاد سنيه اليوم، زاد سنيه 4 سنين مع البي اس جي. وقيلا بارسا قالت له خلاص ما ندوك ما والو، على بالو بلي بالك ميسي في راه في لافير، ما على باليش يعني نقول. المهم اليوم زاد سنيه 4 لي دو ديرنيير جورني باه يعود في انكم تاع الشامبيون تاع لونجلتير، رايحين يعودوا كاينين تاني لي سوبورتور ماكسيموم، بصح ماكسيموم 10000 في الصطاد. هذه حاجه تفرح باسكو تما اوني اوبتيميست. بدا الشامبيونات تما لي شامبيونات دروك يولوا لي سوبورتور حاجه واحده اخرى بارابور لهادو العام ونص ولا عامين اللي رانا نشوفوا دي ماتش بلا سوبورتور، و تما اوني اوبتيميست بور العام الجاي ان شاء الله. خاوتي صح فطوركم تهلاو في روحكم. مانيش حاب نكون في بلاصه اغويرو باسكو مسكين كان طايق، كون سيتي دخلت ب 2-0 الماتش ما يقعدش هكذاك. الله غالب. ربي يعطيه الصبر وهذا ما كان. خاوتي صح فطوركم، السلام عليكم.